يا صاحب الهم إن الهم منفرج أبشر بخير فإن الفارج الله. يا صاحب الهم إن الهم منفرج أبشر بخير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي لم يزل عليا ولم يزل في علاه ثنيا، قطرة من بحر جوده تملأ الأرض ريا، ونظرة من عين رضاه تصير العاصي وليا. الجنة لمن أطاع الله ولو كان عبدا حبشيا، والنار لمن عصاه ولو كان شريفا قرشيا. قال في قرآنه سبحانه وتعالى قولا بهيا: تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا نعيم إلا بقربه، ولا جنة إلا بحضرته، ولا حديث آنس ولا أمتع من الحديث له والحديث عنه، ولا مفرج للكرب ولا منفس للهم إلا هو سبحانه وتعالى. يا صاحب الهم إن الهم منفرج أبشر بخير لأن الفارج الله. إذا ابتليت فثق بالله وارض به، إن الذي يكشف البلوى هو الله. إذا قضى الله فاستسلم لقدرته، ما لامرئ حيلة فيما قضى الله. اليأس يقطع أحيانا بصاحبه، لا تجزعن فإن الحافظ الله. والله ما لك غير الله من أحد، فقل بقلب سليم حسبي الله. ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وعظيمنا محمد رسول الله، النبي المصطفى والرسول المجتبى، الرحمة المهداة والنعمة المسداة، صاحب المقام المحمود والحوض المورود والشفاعة العظمى، سيد الأولين والآخرين على الله ولا فخر. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الأبرار، وعلى التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا سهلا إلا ما جعلته سهلا، وإن شئت جعلت الصعب سهلا، فاجعل بفضلك كل صعب علينا سهلا. اللهم اجعلنا من الذين يقولون فيعملون، ويعملون فيخلصون، ويخلصون فيقبلون. اجعلنا اللهم من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وافتح اللهم لقولنا قلوبا غلفا وأعينا عميا وآذانا صما. اللهم آمين آمين. أما بعد، أحبتنا جميعا في رحاب الله جل وعلا، والله الذي لا إله غيره أشهد الله أني أحبكم جميعا في الله، وأسأل الله العلي القدير الذي وفقنا لجمعنا هذا في الدنيا على طاعته أن يوفقنا لجمعنا هذا في الدنيا حول بيته الحرام وفي مسجد رسوله عليه الصلاة والسلام، وأن يجمعنا جمعنا هذا في الآخرة مع نبينا ومصطفانا في الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. أذكر نفسي في البداية وحضراتكم بتجديد النية، وأن هذه الجلسة في هذه اللحظات المباركات مجلس علم نأخذ ما فيه من خير، ونسأل الله أن ينجينا مما فيه من شر. كما أذكر حضراتكم وما تعودنا مع بعضنا البعض أن نجدد إيماننا بأن نكثر من قول لا إله إلا الله، ثم نصلي على رسولنا صلى الله عليه وسلم، فبالصلاة عليه تفرج الكروب وتنفس الهموم، ونسأل الله جل وعلا أن ينفعنا وإياكم بذلك. نتواصل مع حضراتكم فيما كنا قد توقفنا عنده في اللقاء الماضي من مفاتيح الفرج، حيث كان المفتاح الثاني هو موضوع حديثنا. بعد المفتاح الأول ثق أن الله حكيم، جاء المفتاح الثاني انظر إلى نعم الله عليك. وقلنا إن النظر إلى الجانب المشرق، النظر إلى نصف الكوب المليء، النظر إلى نعم الله جل وعلا علينا مما يجلب السعادة والفرحة للقلب، ويذهب عنه الهم والغم والحزن. ذلك أن الله جل وعلا علمنا ذلك، ورسولنا صلى الله عليه وسلم من خلال أذكار الصباح والمساء والنوم، أو من خلال الأذكار عامة، قد فصل لنا أو ربانا على ذلك. حتى قلنا إن علماء النفس وعلماء التنمية البشرية يقولون ذلك،
يعني حتى فيما تلقاه من مشكلات في الحياة، إذا نظرت إلى ما فيها من خيرات، إذا نظرت إلى ما فيها من ميزات، إذا نظرت إلى ما فيها من حسنات، أذهب عنك ذلك كل هم وغم وحزن وكرب يلاقيك. يعني ما فيش أولاد، ما فيش مال، ما فيش غنى، ما فيش فيه مرض، ما فيش صحة، يعني فيه سكن بإيجار، ما فيش سكن تمليك، أيا ما كانت الضائقة التي تصيبك بالهم، لو مديون، لو السكن ضيق، لو زوجة، لو أولاد، أيا ما كان الهم، انظر إلى نعم الله عز وجل عليك في هذه الجوانب. وقد أخذنا تربية ربنا جل وعلا لنا من خلال القرآن الكريم، وتربية رسولنا صلى الله عليه وسلم لنا من خلال السنة النبوية. واليوم مع حضراتكم في هذه اللحظات المباركات نعيش صور غاية في الروعة وغاية في الرقة وغاية في التعامل مع هذا المفتاح من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم والتابعين. يعني أناس ما كانوا أساتذة في علم النفس وما كانوا أساتذة في التنمية البشرية، لكنهم تعلموا من ربنا جل وعلا ومن رسولنا صلى الله عليه وسلم أن ينظروا إلى جانب النعمة، مع يقينهم بأن النقمة التي يرونها من الله نقمة هي في حقيقتها نعمة، فالمنع من الله إحسان. احفظ هذه جيدا، الله جل وعلا لا يأتي بالشر أبدا، ولذلك كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول في دعائه الخير بيديك والشر ليس إليك. احفظ هذه جيدا. ومع ذلك الصحابة كانوا يقولون بذلك والتابعون، ومع ذلك كانوا يعالجون نفسياتهم ويعالجون هموم قلوبهم بماذا؟ بأن ينظروا إلى جانب النعمة في النقمة، بأن ينظروا إلى جانب المنحة في المحنة، هكذا عودونا. وأميرهم في ذلك أو من أمرائهم في ذلك الفاروق عمر أبو حفص رضي الله عنه، الذي وضع هذا القانون، حيث قال كما ذكر ذلك العلامة المناوي رحمه الله تعالى في كتابه فيض القدير بشرح الجامع الصغير. ماذا قال الفاروق عمر الذي أجرى الله الحق على لسانه؟ قال: ما أصابتني مصيبة إلا ورأيت فيها، ركز في هذا جيدا يا مهموم يا مهمومة، علشان أي شيء في الدنيا ركز في كلمات الفاروق جيدا، ركزي في كلمات الفاروق جيدا. قال: ما أصابتني مصيبة إلا ورأيت فيها 4 نعم. مصيبة فيها نعم، يعني ما تبنوا مثلا، يعني فقد وظيفته، يعني فقد سكنه، يعني فقد الزواج بتاعه، هذه مصيبة كيف يكون فيها نعم؟ قال: ما أصابتني مصيبة إلا ورأيت فيها 4 نعم. أول نعمة أنها لم تكن في ديني، الحمد لله أنها بعيدة عن ديني، أنها لم تكن في ديني، فأكثر المشاكل التي نعاني منها سببها الدنيا، أنها لم تكن في ديني. مصيبة الدين سلمة لا تسد، مصيبة الدين أعظم مصيبة، أعظم مصيبة. ولذلك كان من الدعاء المأثور: ولا تجعل مصيبتنا في ديننا. أنها لم تكن في ديني. ثانيها أنها لم تكن أكبر منها، أنها لم تكن أكبر منها. في كل مشكلة هناك ما هو أكبر منه، كل مصيبة فيما هو أكبر منه، أنها لم تكن أكبر منها. الثالثة أنني رزقت ثوابها، ربنا جل وعلا لا يحرمك أبدا من ثوابها، أنني رزقت ثوابها. الله جل وعلا ابتلاك ليعطيك، ابتلاك ليعطيك. لو تعلم ما في عطاء الله جل وعلا في هذا الابتلاء لتمنيت أن تكون حياتك كلها ابتلاءات. أنني رزقت ثوابها. الرابع أو الرابعة، النعمة الرابعة في المصيبة أنني ألهمت الصبر عليها، أن ربنا جل وعلا بيخلق مع المصيبة الصبر أو الرضا. يبقى إذن ال4 نعم التي يراها عمر بن الخطاب في كل مصيبة: أنها لم تكن في ديني، أنها لم تكن أكبر منها، أنني رزقت ثوابها، أنني ألهمت الصبر عليها. ثم يعلمنا عمليا ذلك، يعني يبص الجانب النعم عمليا في قصة طريفة لطيفة يذكرها عنه الإمام الذهبي رحمه الله في كتابه الكبائر. ماذا يقول في هذه القصة؟ يقول: جاء رجل إلى عمر بن الخطاب رضي الله عنه يشكو له زوجته. الرجل امرأة سيئة الخلق، نسأل الله أن يصلح أحوال نسائنا جميعا. الرجل زوجته سيئة الخلق، فذهب يشكو إلى أمير المؤمنين عمر. قال: فطرقت الباب ووقفت على بابي حتى يفتح، فسمعت زوجته
تعلو بصوتها عليه. سبحان الله، عمر الفاروق الذي لم يكن يجرؤ أحد على أن يعلو صوته أمامه، الذي ما لقيه الشيطان سالكا فجا إلا سلك فجا غير فجه، امرأته عالية الصوت عليه. يعني زي ما احنا بنقول كده في مصر، جبتك يا عبد المعين تعني، لقيتك يا عبد المعين تنعاه. الرجل أخذ ما معه أو أخذ شكواه ورجع، خلاص الرجل هيشكو مين؟ يعني أنا جاي أشكو له الهم، وجدت ما عنده أعظم مما عندي وهو أمير المؤمنين. فرجع الرجل أو ولى الرجل مدبرا إلى بيته، فخرج عمر بن الخطاب على طرق الباب فرأى الرجل قد ولى، فجرى خلفه وناداه: يا هذا، ما الذي جاء بك؟ فقال: يا أمير المؤمنين، جئت أشكو إليك بذاءة أو سوء خلق زوجتي، فوجدت الذي عندك مثل الذي عندي، وجدت الذي عندك مثل الذي عندي. ماذا قال له عمر؟ الذي يعلمنا أن ننظر إلى الجانب المشرق، إلى جانب النعمة، إلى نصف الكوب المليء ليس نصف الكوب الفارغ. قال له عمر: يا هذا يكفيني أنها، شوف نظر لإيه، يكفيني أنها طباخة لطعامي، غسالة لثيابي، مربية لأولادي، قد أعفني الله بها عن الحرام. سبحان الله، حاجات غيبة عنك. يكفيني أنها غسالة طباخة لطعامي، غسالة لثيابي، مربية لأولادي، قد أعفني الله بها عن الحرام. وبعد كده ما عشت، إلى أي مدى تعيش؟ قال بعد ذلك في الخامسة، قال: وإنما هي مدة يسيرة. يعني حتى لو نسيت هذه النعم أصب نفسي، إنما هي مدة يسيرة، أنا كلها ساعات وأفارق الدنيا، كلها أيام وأفارق الدنيا، وإنما هي مدة يسيرة. ما الذي أراح عمر رضي الله عنه، ما الذي أذهب همه في هذا الجانب؟ أنه نظر إلى نعم الله عز وجل عليه في زوجته رغم ما فيها. كذلك العباس رحمه الله ورضي الله عنه لما توفي، عبد الله بن عباس ابنه يحكي ذلك، يقول: لما توفي العباس رضي الله عنه ورحمه الله، قعدت للتعزية، جلس عشان الناس تعزيه، جلس علشان الناس تعزيه. قال: فدخل الناس أفواجا يعزونني، فكان ممن دخلوا عليه يعزون أعرابي. هذا الأعرابي كان عزاؤه متميز. ماذا قال له؟ قال له: اصبر لكم بك صابرين فإنما صبر الرعية بعد صبر الراس، خير من العباس أجرك بعده، والله خير منك للعباس. اصبر لكم بك صابرين فإنما أنت رأسنا، صبر الرعية بعد صبر الراس. ثم يذكره بنعم الله جل وعلا عليه في هذه المصيبة، يقول له: خير من العباس أجرك بعده، صبرك على هذه المصيبة. والعباس ما الذي خير له؟ ما هو الذي خير له؟ قال: خير من العباس صبرك بعده، والله لقاء الله والأنس بالله ودخول جنة الله، والله خير منك للعباس. ولذلك قال عبد الله بن عباس: ما عزاني أحد أحسن من تعزية هذا الأعرابي. لماذا؟ لأنه لفت النظر إلى جانب نعمة الله عز وجل عليه حتى في هذه المصيبة. كذلك عروة بن الزبير رضي الله عنه، أحد التابعين المشاهير، سيدنا عروة بن الزبير هذا يحكي الحافظ ابن كثير في البداية والنهاية له قصة عجيبة، قصة عجب والله. يقول فيها: عزم عروة بن الزبير رضي الله عنه على أن يسافر إلى دمشق، نسأل الله أن يفرج كرب أهلها وأن يهلك فيها الظالمين بالظالمين وأن يخرج المسلمين من بينهم سالمين. عزم على أنه يسافر إلى دمشق للوليد بن عبد الملك بن مروان الخليفة. وهو في السفر قال استدعى أو أخذ معه بعض أولاده، اصطحب معه بعض أولاده، وكان منهم، كان معه 7 أولاد، كان منهم ابنه محمد، وكان أحب أبنائه إليه. يقول ابن كثير: فلما نزل واديا بالقرب من المدينة، عروة بن الزبير لما نزل واديا بالقرب من المدينة أصابت الأكلة رجله، مرض
مثل الأمراض الخبيثة اليوم، يعني زي السرطان كانسر يمشي في الجسم، أصابت الأكلة رجله فظن أنه سيعافى منها فعزم على أن يتم السير أو السفر حتى وصل إلى دمشق. أول ما وصل إلى دمشق كانت الأكلة قد وصلت، المرض قد وصل إلى ركبته، فجمع له الوليد بن عبد الملك الأطباء فأقروا كلهم أنه لا بد أن تقطع هذه الرجل. لماذا؟ لأنه إذا لم تقطع ستصيب الأكلة باقي الجسد ويمكن أن يموت من هذا المرض، ويمكن أن يموت من هذا المرض. ماذا صنع الأطباء معه؟ عزموا على ذلك واستعان هو بالله جل وعلا على ذلك، فقالوا نسقيك مخدرا أو مسكرا، فقال أعوذ بالله أن أستعين بشيء مما حرمه الله وأنا أسأل الله العافية. قالوا تتألم، ماذا نصنع معك؟ نحن نقطع رجل، ماذا نصنع معك؟ قال اقطعوها وأنا قائم أصلي، بعد أن أدخل في الصلاة اقطعوها افعلوا ما شئتم به. قال فبدأ يصلي، أول ما دخل في الصلاة أخذوا يقطعونها، فوالله ما شعر بذلك. سبحان الله، أنسه بالله، دخوله في حضرة الله جل وعلا جعله لا يشعر إلا بالله جل وعلا، ورجله تقطع، نسأل الله أن يعافينا ويسلمنا، ورجله تقطع. لو همس أحد في أذنك وأنت تصلي لالتفت إليه وتركت الصلاة. المهم قطعوا رجله وانتهوا منها، انتهوا من قطعها، وبعد ذلك وضعوها في الزيت المغلي حتى يسكن الدم أو حتى يتوقف الدم. المصيبة الأخرى أن ابنه محمد هذا الذي هو أحب أبنائه إليه دخل مكانا لخيول الوليد بن عبد الملك فرفسه فرس فمات، قتله الفرس. أخبروه بأن ابنه أحب أبنائه إليه قد مات. ماذا صنع عروة بن الزبير؟ سبحان الله، وقف ورجله مقطوعة أمامه وابنه محمد إلى جوارها. ماذا قال؟ قال اللهم إن كنت أخذت فقد أبقيت. كان لي 7 أبناء فمات واحد وبقي 6، وكان لي 4 أعضاء فذهب واحد وبقي 3. اللهم إن كنت قد أخذت فقد أبقيت، وإن كنت قد ابتليت فقد عافيت، وإن كنت قد ابتليت فقد عافيت. نظر عروة بن الزبير إلى جانب النعمة من ربه جل وعلا، ذلك ليقينه بأن الله جل وعلا حكيم، وليقينه بأن الله جل وعلا لا يعطي عبده عطاء إلا وفيه نعمة، ولا يمنع عبده شيئا إلا وفيه نعمة. هذا الذي نريد أن نصل إليه ونتعلم ذلك من سلفنا الصالح أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم والتابعين بعدهم، ونسأل الله جل وعلا أن يبصرنا بالحق أينما كان، وأن يرزقنا اتباع الحق أينما كان، إنه لا قادر على ذلك إلا الله. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم، بارك الله فيكم وشكر الله لكم وجزاكم الله خيرا، وسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. يا صاحب الهم إن الهم منفرج، أبشر بخير فإن الفارج الله. يا صاحب الهم إن الهم منفرج، أبشر بخير فإن الفارج الله. اليأس يقطع أحيانا بصاحبه، لا تيأسن فإن الكافي الله. يا صاحب الهم إن الهم منفرج، أبشر بخير فإن الفارج الله. يحدث بعد العسر ميسرة.